هذه مجموعة الكتب اللي شريتها، ان شاء الله تكون عجبتكم. المعرض هذايا معناها صرفت فيه مع اللي ما عمري ما صرفته. وصلت اكثر مرة شريت من معرض كتاب شريت مليون. المعرض هذايا اللي هو معرض تونس ومعرض سوسة تكلف لي تقريبا 1,500,000. donc كل واحد باش مغروم اكيد، هي مجرد ارقام، كيما انسان مغروم ما نعرفش بالكوره، بالماكله، بالواحد. بليتنا جات في الكتب والاوراق. كانت هذه المجموعة المتواضعة. علاش نقول متواضعة؟ خاطر راهو مازالت عندي عشرات الكتب اللي نحب نشريها وتو لواتات، خاصة الموسوعات الكبيرة. عندي برشا كتب نحب نشريها. ان شاء الله كل ما نشري مجموعة من الكتب نوريها لكم في ال chaîne متاعنا. وصلنا الى نهاية الفيديو، يعطيكم الصحة كان قعدتوا تتفرجوا. اعطيوني تعاليقكم بالطبيعة على الكتب اللي شريتها، العناوين كان قريتوهاش، كان تحبوش تقراوها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرى.